صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في القناة ديالي سالي فلوق. اليوم جبت لكم واحد الهميزات لقيتهم ب5 دراهم، قلت علاش ما نشاركش معكم هذا الفيديو. هذا واخا فيديو قصير. الكيسان ديال القهوة ديال الزاج زويونين عجبوني، ب5 دراهم الواحد. هاد الصفايه تقدر تصفي فيها اي حاجه، متعددة الاستعمالات. هاد الكيسان ديال الماء، عصير اللي بغيتي، المناضه، اي حاجة باش ما كيستعملوا زعما اي حاجه. هاد السكريه هذه حتى هي زويونه، لقيتها حتى هي ب5 دراهم. هادشي اللي كتشوف كلشي 5 دراهم. هادو ديال دير فيها حاجة اي سخونه، بحال الطاجين، براد، اي حاجه، طبسيل. الطبيصلات لقيتهم حتى هما ب5 دراهم الواحد، ما شاء الله كيحمقوا. هاد العلاقة ديال les torchons، ديال الصفايات، ديال اي حاجه، المهم تصلح تعلق كتعلقها فيها، زويونه. الشيتات، هاد الشيتا هذه طبيبيه الزربيه ومتعددة الاستعمالات. هاد المقيله ديال المسمن، مسمن، الحرشه، اي حاجة ديال وجده. هذه لا، هذه 30 درهم، خديتها ب 30 درهم. قلت علاش ما نشاركش معكم هذا الفيديو، كلشي ب 5 دراهم ما شاء الله. ما تفوتوش هذه الفرصه، وما تنساوليش الكلمة الشهيرة ديالتي، البصمة البصمة يا حبايبي، وما تنساوليش التعليق يكون زوين ومحفز باش دائما نبقى نجيب لكم هميزات بحال هادو، ما شاء الله كيحمقوا. كاينين في العوينة الحاره، تخفيضات العوينة الحاره. هاد الهميزات هادو ب5 دراهم. مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف بزاف، والى فيديو قادم ان شاء الله. يلا مع السلامه، bye bye.